اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكانو وتحليل ريال مدريد واشبيليه الدوري الاسباني. هنشوف مع بعض شكل الفريقين الدفاعي والهجومي ونجوم المباراه وتحليل الهدف. يلا بينا علشان نشوف كل التفاصيل. اشبيليه من دون الكره ظهر ضد ريال مدريد بثلاث طرق. اول حاجه الضغط العالي على الريال، خصوصا لما تكون الكره على احد الاطراف، سواء في الجهه اليمنى عند كارفاخال او في الجهه اليسرى جهه مندي. وهنا حاله ثالثه مكرره وحاله رابعه بنفس الفكره. اشبيليه ايضا كان واضح عليه من خلال مدربه لوبوتيجي انه لما يفقدوا الكره في ملعب ريال مدريد يضغطوا بسرعه علشان يسترجعوا الكره في اقل عدد من الثواني، وبالتالي يقللوا من هجمات ريال مدريد المرتده. حاله اولى هنا وموقف عددي متفوق لاشبيليه 7 ضد 5، وهنا ايضا حاله ثانيه من الشوط الثاني 3 ضد 1 على مندي، وهنا حاله ثالثه بتوضح نفس الفكره، ضغط عكسي وكل لاعب من لاعبي ريال مدريد مراقب من لاعبي اشبيليه، وبالتالي صعب جدا الريال كان يعمل هجمات مرتده ضد اشبيليه. من دون الكرة اشبيليه كان بيدافع في ملعبه بال4-1-4-1، او انهم كانوا بيتقدموا للضغط على حامل الكرة من على الدايرة من على وسط الملعب، وبالتالي بيعزلوا لاعبي وسط ريال مدريد عن قلوب الدفاع. لذلك الريال كان بيلجأ للعب العرض لفترات كبيرة من المباراة، وهنا حالة تانية بتوضح نفس الفكرة. لذلك ريال مدريد ما كانش بيقدر يوصل من عمق الملعب، وبالتالي كان بيعتمد على الكرات العرضية سواء من جهة كارفاخال او من جهة مندي، مع دخول بنزيما وجاريث بيل لداخل ال 18. وهنا حالة تانية بتوضح اتساع الملعب من لاعبي ريال مدريد للجوء للعب العرضي للوصول من خلال الكرات العرضية على احد الاطراف. ريال مدريد كان بيضغط على فترات، ولكنه لما كان بيضغط على اشبيليه في الشوط الاول كان بيضغط بشكل جيد جدا، كان بيجبر اشبيليه على تمرير كرات طولية عديدة. وهنا حالة اولى وحالة تانية بتوضح نفس الفكرة، والضغط الجانبي من لاعبي ريال مدريد خصوصا لما تكون الكرة على احد اظهرة اشبيليه. لكن مشكلة ريال مدريد في الشوط الاول لما يكونوا بيدافعوا خلف الكرة بال4-1-4-1 هي اتساع المساحة ما بين الخطين الدفاعيين، ما بين جاريث بيل وكارفاخال في الجهة اليمنى وما بين مندي وايدن هازارد في الجهة اليسرى، وبالتالي المساحات دي كان بيوصل من خلالها اشبيليه من خلال التمرير الكاسر للخطوط، واللي كان بيواجهه كاسميرو في مساحة كبيرة في وسط الملعب. هنا حالة وهنا حالة تانية بتوضح نفس الفكرة، واتساع المساحة ما بين جاريث بيل وكارفاخال، وهنا اكتمال اللعب. هجوميا اشبيليه كان بيعتمد على الاستحواذ على الكره ثم استهداف المنطقه الضعيفه في ريال مدريد، واللي كان غالبا بيتم من خلال تجميع اللعب في جهه واختيار الجهه الخاليه للعب، ومن ثم كرات عرضيه او اللعب في انصاف المساحات. نفس الحال في الشوط الثاني الريال بيدافع بال4-1-4-1، وبالمقابل اشبيليه بيعتمد على تثبيت احد اللعيبه على اطراف الملعب ومن ثم اللجوء للكرات العرضيه. هنا قبل هدف بنزيما اشبيليه كان طالع بهجمه مرتده، ولكن الضغط تم من فران بشكل جيد جدا. بعدها الكرة كانت مع كاسميرو شايف انه بيل وكارفاخال في موقف 2 ضد 1 على ظهير اشبيليه، مرر كاسميرو عند كارفاخال ومن لمسه كارفاخال بيمرر عند بيل، بعدها بيل رد له الكرة في المساحة الخالية في ظهر الظهير، بعدها كارفاخال مرر عرضيه مميزه سجل منها كريم بنزيما الهدف. وفي اخر ثلث ساعه من اللقاء الريال كان بيضغط بشكل مميز على فترات، وكان بيصعب الامور على اشبيليه في بنائه للهجمات. وهنا زي ما احنا شايفين ضغط الريال وموقف عدد 6 ضد 6، وهو الضغط الجانبي على احد الاطراف. بعدها الريال تنازع عن الكره لاشبيليه وظهر خلف الكره 4-1-4-1 نفس الشكل الدفاعي بالشوط الاول، ولكن مع الفرق في التحسن الدفاعي في الشوط الثاني من خلال تضييق المساحات. ولذلك نرى قرب هنا هازارد من مندي في الجهه اليسرى، وفي الجهه اليمنى جاريث بيل قريب من كارفاخال، وبالتالي تضييق المساحات كان احد اسباب صعوبه اشبيليه في الوصول لمرمى الريال مقارنه باستحواذهم على الكره. والحقيقه كاسميرو مع بنزيما كانوا نجوم اللقاء، وخصوصا كاسميرو اللي كان بيدافع في مساحه واسعه، وده بيرجع لعده اسباب، منها انه خامس رودريجيز وكروز ما كانوش بيرجعوا يساندوا كاسميرو كتير ويغطوا معاه المساحات، وما كانوش فعالين في الضغط، بعكس كاسميرو اللي كان بيبذل مجهود كبير جدا في تغطيه المساحات والضغط على حامل الكره، وخصوصا بعد فقدان الريال للكره في ملعب الخصم. وبكده اكون وصلت لختام الحلقه، وفي النهايه ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس علشان توصل لكم التحليلات اول باول. كان معاكم احمد سيد، قناه تكتيكانو، دمتم في رعايه الله.